مرحبا بكم معنا في قناه ام جنات. اليوم ان شاء الله غندير لكم واحد الاكله اللي زوينه وسهله وعزيزه على الدراري الصغار والكبار وكل شيء، كنتواجد في المحلات بزاف. اليوم غنديرها لكم ديال الدار، وهي الطاكوس اللي كل شيء كله كيعرفوا وعرفتوا الصراحه الثمن ديالو غالي في المحلات. قلنا علاش لا ما نديروش غير في الدار بمقادير جد بسيطه متوفره. كما ديما كنحاول انني ندير لكم الشيء البسيط والمتوفر في الدار وما كيحتاجش العناء بطبيعه الحال. يعني على بركه الله نبداو ان شاء الله. عندي هنا 400 غرام ديال الطحين فرص. من الاحسن البنات يكون ديال الحلوه باش كيطلع لنا هذا الخبز ديال الطاكوس زوين. هذا اليوم غنديرو الخبز ديال الطاكوس هو الاول. يعني الخبز ديال الطاكوس غنحتاجوا ليه 400 غرام ديال الطحين، نص كاس ديال الزيت المائده، الملح، معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوه، والماء بطبيعه الحال باش نجمعوا العجينه. يعني هذه هي العجينه ديال الطاكوس: 400 غرام ديال الطحين، ونص كاس ديال الزيت الروميه، والملح، ومعلقه صغيره ديال الخميره. اذا نبداو ان شاء الله نعجنوا العجين هو الاول. كما قلت لكم غنديروا معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوه، ونص كاس ديال الزيت، والملح طبيعه الحال على حسب الذوق. الا غنبداو نعجنوه غنبداو نضيفوا الماء بشوي بشوي حتى تجمع لينا العجينه ونحصلوا على عجينه متماسكه بطبيعه الحال. كما كتشوفوا البنات، من بعد ما تعجنت العجينه نغطيها بلوفيلم بطبيعه الحال وغنخليها واحد 15 دقيقه تخمر شويه، ونكورها بحال كي كنكوروا المسمن، ونتلاقاو باش نطلقوا العجينه ان شاء الله. شوفوا البنات، انا هنايا كورتهم من بعد ما خمروا 15 دقيقه، كورتهم ورميت عليهم واحد لوفيلم بطبيعه الحال. غادي نخليهم يرتاحوا باش يعاونونا باش نطلقوهم بالثلاث، تيعاونوك باش يرتاحوا بطبيعه الحال. غنورقوهم بالطحين فرص هو باش غنطلقوا العجينه ونخليهم يرتاحوا. البنات شي كتجي رطبه هاد العجينه الصراحه هي تبعوا معايا هاد القوام اللي قلت لكم وهاد الطريقه غتخرج لكم عجينه صحيحه ديال الطاكوس. اذا البنات من بعد ما ارتاحوا بطبيعه الحال ناخذوا هذه هي الاولى اللي درت. غنديروا شويه ديال الطحين الوسط ديال العمل باش غتطلقوا العجينه ديالكم. تاخذوا الكلاك تطلقوها بهذه الطريقه البنات. حاولوا ديروها دائريه، واللي بغاهم بطبيعه الحال كبار كيديرهم كبار الخبيزات، بغا يديرهم شويه مبسطين كيديرهم على هذا القياس. تنبقاو على الطريقه البنات تنطلقوا العجينه ديالنا كامله ونتلاقاو من البنات. كما كتشوفوا البنات، من بعد ما طلقت العجينه شوف كتجي رقيقه، نتوما يدي كيبانوا فيها رقيقه البنات. كتجي هاد العجينه الصراحه كنطلقها مزيان على شكل دائري، ماشي مشكل واخا كانت مربعه لانكم غطيو الطاكوس ماشي ضروري يكون الشكل دائري. اللي بغات تصاوبوا هكا دائري تصاوبوا. انا راني حاولت نصاوبها شويه دائريه. انا غنسخن المقله ديالي وغندير الخبزه ديالي طيب ونتلاقاو من بعد. كما كتشوفوا البنات، من بعد ما سخنا المقله ديالنا، المقله الثقيله هاني رميت الخبيزه ديالي غير نبقى نشوفها هي شويه بدات تنشف، نقلبها بطبيعه الحال بطريقه دغيا ونبدا تنقلب فيها. تندير فيها دوك النقيطات هكا يكونوا في اللون الذهبي. النقيطات نقلبوها حنا كندوروها بطبيعه الحال هكا باش طيب لينا، ونبداو عاوتاني نقلبوها هكا. يعني ما نخليوهاش طيب مزيان بزاف باش يجينا الخبز رطب بطبيعه الحال وزوين. هانتوما البنات نعاود نقلبها بهذه الطريقه وانا كندور كنحصل على قلت لكم لوينات ذهبيين، ونتلاقاو من بعد ما طيب. كما كتشوفوا البنات، ها هي طابت الخبيزه ديالنا، شفتوها كتجي رطبه يمكن ليها تطوى. هانتوما شفتوها البنات كتطوى بسهوله. انا هنا ديجا درت واحد الشويجات وهما
وضروري البنات كي يطيب ديروهم في واحد الزويف وديروا لهم واحد البلاستيكه باش يبقاو ساخنين ويعرقوا ويجيكم ساهلين في الطي وما يعذبوكمش بطبيعه الحال. اذا غنستمر انايا هنايا تنكمل هاد العجينه ديالي كامله ونطيبها ونتلاقاو باش نعمروها ان شاء الله. شوفوا الحشوه كي دايره. بالنسبه لبنات الحشوه ديال الطاكوس غنحتاجوا لها 2 بصلات مقطعين هكا كما كتشوفوا، دجاج مقطع مربعات، والكفته ديال البقري او الغنمي الا بغيتو ماشي مشكل، والزيت البلديه. بالنسبه للتوابل كنحتاجوا البزار والتحميره وشويه الملح والخرقوم، شويه ديال السكنجبير والكمون والدقيق ديال الثومه او الثومه بودره وفرماج ساندويتش. الخبز ديال الطاكوس ديالنا اللي صوبنا ها هو مقطع كما كتشوفوا. دابا غناخذوا البصله هي الاولى، غنبداو نشحروا كل حاجه بوحدها. ديما الكونتيتي ديال اللحم او الدجاج على حسب عدد الافراد اللي غياكلوا الطاكوس. نبداو على بركه الله بالبصله هي الاولى اللي غنشحروا في الزيت. غنردوا المقله ديالنا تسخن، غنديروا شويه ديال زيت البلديه حيت عجينه الطاكوس بزيت الروميه، غنديروا زيت البلديه باش تعطينا البنه شويه ماشي بزاف. ونرميو البصله ديالنا تشحر وتهبط مزيان البنات، ونضيفوا لها التوابل بطبيعه الحال. من بعد ما تشحر شويه في الزيت غنضيفوا التوابل. كما كتشوفوا انا ضفت التوابل ديالي وغنخليها تشحر مزيان وتهبط، ما تبقاش هكا مكنسه شويه البصله ديالنا. نطلقوا من بعد نخليوها تطيب مزيان وتشحر. كما كتشوفوا البنات شتي من بعد ما تشحر البصله وهبطات مزيان مابقاش مكنسه كما قلت لكم. دابا غادي نحطها في التبصيل وغندوزو باش نشحروا الكفته ديالنا. المقله لا ما نبدلوها البنات لانه دازت فيها البصله. نديرو شويه ديال الزيت بلديه بطبيعه الحال ونعملوا الكفته ديالنا تشحر وتنزل. من بعد ما شحرنا الكفته البنات وضفنا على التوابل بطبيعه الحال خليناها تنشفت من الماء، كنديرو عاوتاني في نفس التبصيل باش درنا البصله. دابا غندوزو نشحروا الدجاج ديالنا، ندوزو نشحروا الدجاج بطبيعه الحال. في المقله غنديرو شويه ديال الزيت غادي نضيفو الدجاج ديالنا قطعتنا مربعات، نضيفو له العطريه اللي بقات علينا كامله، نضيفو له بطبيعه الحال بوحدو غنضيفو له الثوم بودره شويه البنات ونخليوه يتشحر ويطلق ابيض بطبيعه الحال تا هو مكا. ونديرو في نفس الطبسيل باش درنا الكفته والبصله. بالنسبه لصوص البنات غنديرو 2 معالق ديال الكيتشوب و2 معالق ديال المايونيز، انا نخلطهم هنايا. واللي بغى يزيد شويه ديال الحار يزيد، انا عندي بنت صغيره ما عنديش الحار يعني نفس الكونتيتي اللي درتو جوج واحد. المهم يكونوا متقادين في لا كونتيتي ديالهم. غنخلطهم مزيان ونبدا نعمر في الطاكوس ديالي. كما كتشوفوا معنا البنات هذه هي الخبزه ديال الطاكوس ديالنا. غنديرو نعمروها بطبيعه الحال بالبصله اللي شحر والكفته ولا دند او الدجاج عفوا، وبيان سور فرomاج ساندويتش هو اللي غندير لها. والفريت هنا راني ديجا قليتو البنات تنظن كلشي كيعرف يصاوب الفريت. ولاصوص اللي وجدت معكم بالكيتشوب والمايونيز. اذا اول حاجه كناخذو هي لاصوص كنديروها فوق الطاكوس ديالنا. كناخذو بطبيعه الحال الدجاج والكفته من الفوق والبصله شويه الكفته وبيان سور غناخذو فرomاج حتى هو. نديرو الفريت هو الاول عفوا، نديرو الفريت ديالنا هو الاول ونديرو الفرomاج من الفوق.
بغيتو تقطعوه البنات قطعوه هكا مربعات وفرقوه، بغيتو ديروه بحال هاد الشكل ديروه، ومن بعد غطيو الطاكوس ديالكم بهذا الشكل. شوفوا البنات كيجي على هاد الطريقه. انا ديجا وحده صاوبتها هنايا، غندير الثانيه ونسخن البانيني ديالي ونطيبهم بطبيعه الحال. من بعد ما نكملهم كاملين بالعماره ونتلاقاو باش نطيبهم في البانيني. ما سخنات البانيني ديالنا غادي نديرو فيها الطاكوس ونبريسيوها بطبيعه الحال تيطيبوا لينا لي طاكوس ديالنا، ونتلاقاو مع الشكل النهائي ديالهم. كما كتشوفوا البنات هذه هي الطبيله ديالنا ديال العشاء بعد ما وجدت الطاكوس ديالنا. هانتوما البنات انا اللي قسمته شي كتيبه من الطبقات، رافقته بطبيعه الحال بالفريت وواحد السلطه فخوي هنايا. هذا هو الشكل النهائي ديال الطاكوس ديالنا من بعد ما وجد. تنتمنى الفيديو انه ينال الاعجاب ديالكم، ودعموني في قناه جنات بطبيعه الحال بلي لايك وتابوناو في لاشين ديالي. وبالنسبه للانستغرام ديالي غنخليه لكم في صندوق الوصف باش تتابعوني حتى عبر الانستغرام، راه هو حتى هو كنحط فيه شي شهيوات اللي يمكن لكم تشوفوها فيه. اذا نتمنى انكم تشاركوني هذه الوصفه وتنتمنى انها تعجبكم، وشكرا لكم.